بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهارده عن حاجه مهمه جدا، اختصارات كتير بتفيدنا في شغلنا، في منها معروف بالنسبه لنا وفي منها مش معروف. اول حاجه كل سنه وانتم طيبين، وما تنساش في اللايك والشير عشان الكل يستفيد. اول اختصار هنتكلم عليه السي بي سي، هو اختصار لكلمه كوست بير كليك. يعني ايه؟ يعني النقر مقابل الظهور للاعلان. يعني ايه الكلام ده كله؟ يعني انت معنى ان حد يعمل عمليه نقره معينه انت بتدفع فلوس على النقره دي، هتكون انت يا صاحبي كسبان في الموضوع، كسبان ان الفيديو بتاعك هيتشاف مره واثنين وثلاثه، لان في ناس بتدخل تعمل نقرات وبتبدا تتفرج. وكمان هتستفيد حاجه تانية، انك انت بتنشر لينك على صفحتك نفسها، لان الاعلانات من النوع ده بيكون بتنشر فيها لينك، الناس بتشوف مثلا تدخل على اللينك ده بتاعك انت، الاعلان اللي انت عامله، تمام، عشان تبدا تشوف وانت كسبان في كل الاحوال. والموضوع ده مهم جدا بالنسبه لنا. وقبل ما نتطرق ليه ونسيبه، بقول لكم خلي بالكم ان مهم قوي ان الصوره المصغره تكون كويسه في الموضوع ده، وان كمان تراعي الموضوع اللي انت مختاره عشان تقدر تروج كويس، وعشان مش كل حاجه تتحط على الاعلان نفسه. هندخل على حاجه تانية مهمه جدا اسمها conversation rate، اللي هي اختصار سي ار. ده حاجه مهمه قوي. ليه؟ ده عباره عن اسم عدد الزوار، على عدد الزوار اللي اشتروا خدمه معينه او خدمه مستهدفه من الاعلان دوت، اللي هي بنقول عليها التوتال اتريبيزيشن كام كونفرزيشن على التوتال نمبر اوف كليك اوف فيستس. تمام. طب احنا يا جماعه عايزين نتكلم دلوقتي ونقول النسبه دي بتتضرب في 100%. ليه؟ لان هي دي النسبه اللي احنا بناخدها، تمام، اللي بتتبقى لنا، تمام، بعد قيمه الاعلان نفسه. يعني ايه الكلام ده برضو؟ يعني لما بنقول مثلا سي ار بيزيد، يعني الحمله الاعلانيه ناجحه، يبقى السي ار هنا بدات تطلع، بدات تزيد، يبقى الحمله الاعلانيه بتاعتنا ناجحه. وكمان هنتكلم على مصطلح تمام تاني، بس قبل ما نروح المصطلح التاني اللي هو السي بي ام، هنتكلم برضو ونقول ان خلي بالكم انك مش بتحاول تزودها هنا بالعافيه. يعني مش بتحاول الناس تقول السي ار ازودها ازاي، لا، انت بتعمل شغل كويس، تعمل فيديو زي ما قلنا كويس، تعمل صوره مصغره كويس، تهتم ان انت مثلا بتسال ناس مثلا ايه رايكم في الفيديو، مثلا ناس تقول لك مثلا كويس، ناس تقول لك مثلا مش كويس. انت بتشوف معدل ناس في التعليقات اللي بتجيلك، طبعا حلو كلام، عشان تبدا تشوف ايه الغلط اللي صلحه في الفيديو اللي بعده. بنتنقل للسي بي ام هنا، ودي حاجه مهمه جدا هتكلمكم عليها على حاجتين. يعني ايه على حاجتين؟ اولا السي بي ام ده اختصار كوست بير 1000، تمام، امبريشن. عباره عن ايه الكلام ده كله؟ عباره عن تكلفه لكل 1000 ظهور للزوار. وطبعا المصطلح ده بيكون يعني مش مهم المصطلح نفسه قد ما مهم ان الاعلان ظهر قد ايه، كم مره، تكلفه قد ايه. الكلام ده هو المهم. هو عباره عن توتال اماونت سبنت، تمام، على التوتال ميجرد اوف امبريشن. طبعا الكلام ده بيتضرب في 1000. طبعا الكلام ده كله هي النسبه اللي انا باخدها من الكوست بير 1000. طيب انا لما بتكلم عن حاجه زي كده بتكلم عليها على اساس ان انت بتستفيد منها، طبعا استفاده منها عاليه جدا، وخصوصا في قيمه الاعلان. ببدا هنا اتطرق لموضوع برضو مهم جدا، هو السي تي ار. السي تي ار ده عباره عن النقر مقابل الظهور. يعني السي تي ار بتزيد، يبقى انت هنا يعني زي ما بيقولوا بالبلد كده انت في السليم، انت 10 على 10، عامل صوره مصغره كويسه، عامل فيديو كويس، بتتكلم في موضوع مهم، موضوع ترند، موضوع مطلوب، وخصوصا لو موضوع مثلا مهم او موضوع ترند او موضوع الساعه اللي الكل بيتكلم فيه دلوقتي. الموضوع ده بيعلي الفيديو وبيخلي نسبه مشاهدته كويسه. فانت يا صاحبي لازم تعرف ان السي تي ار ده، تمام، هو التوتال كليك ده القانون بتاعه على التوتال امبريشن في 100. بس احنا مش بنتكلم قانون بقى لا، احنا بنتكلم في ان انت عملت ايه. والصوره المصغره ممكن تعدلها عادي، نزل وتلاقي العمليه مش ماشيه شغاله، بص على الفيديو لقيتك عامل فيديو كويس مع مونتاج تمام، هتعرف ان الصوره المصغره هي المشكله وتبدا تعدل منها. وكلمنا عن الموضوع ده قبل كده، فيا ريت نرجع لو في فيديو عندنا كتير ندوروا انتوا بقى وتلاقوا ان شاء الله. طيب هنتكلم كمان على اخر حاجه النهارده، فيها مصطلحات كتير على فكره، بس انا مختصر شويه حاجات اللي هي مهمه جدا بالنسبه للناس اللي شغاله في التسويق وشغاله محتوى يوتيوب ومنصات وحاجات زي كده. تمام. هنتكلم على الار بي ام طبعا للربح، تمام.
الربح لكل 1000 ظهور للمشاهده، وده بيتقسم طبعا 1000. انتوا عارفين الكلام ده. اليوتيوب بياخد 55% وصاحب المحتوى بياخد كام؟ 45. بيقول لك هنا انت عليك انك تفهم الاحصائيات ومتعلقها بارباح الاعلانات، وطبعا بتعرف قيمه الار بي ام والفرق بينها وبين السي بي ام. شرحنا الموضوع كده باختصار، واي حد ليه سؤال ممكن يسوي لنا في التعليقات. وفي اختصارات تانية مهمه جدا. الاختصارات التانية دي لو انت يا صاحبي عايزها ممكن تسيب لنا في التعليقات ايه الحاجه اللي انت عايزها، ايه الحاجه اللي واقفه معاك، لان في مصطلحات تانية كتيره مش صغيره بصراحه. انا عايز اشوف بس ايه الحاجه اللي انت عايزها بالظبط، عشان دي ممكن نلقي عليها الضوء في الشغل بتاعنا. وعجبكم الفيديو ما تنساش اللايك والشير، وشكرا لكم وربنا يوفقكم.